قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. صلوا على النبي محمد. لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. الله. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. تكبير. دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا. دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. تكبير. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. تكبير. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها فلا يجزى